فين الفطار؟ ثواني ايه دي؟ قاعدين صايمين طول النهار. والله العظيم يا جماعه. ده بص احنا بص النهارده كام يوم رمضان؟ كام يوم؟ 9 اهو. 9 يوم رمضان. فين الفطار؟ الفطار هنا. ده يا جماعه بواقي اول يوم رمضان لسه بناكل فيها لغايه دلوقتي. النهارده 9 يوم رمضان ولسه بناكل بواقي فطار اول يوم رمضان. هو فين بقى؟ بواقي اهو، بواقي. حتى بصوا كده، الله اكبر الله اعظم. حته جلاش اهي، بواقي اول يوم رمضان. جلاش اهو. جلاش ده ولا مش جلاش؟ جلاش يا ناس يا مثقفه انتوا يا بتوع المدارس. جلاش ولا مش جلاش؟ وناكل جلاش ورز معمر؟ يعني ازاي؟ هتفتح الرزايه الجلاش، تاخد حته لحمه مفرومه على الرز المعمر ورز معمر. بواقي اول يوم رمضان. انا عايز اعرف انت عايزه مني ايه بالظبط؟ هرميه. انت عايزه مني ايه كل سنه وانتم طيبين وانت بالصحه والسلامه. اهلا رمضان كريم يا حماد. ماشي يا ستي، الله اكرم. ضرب بعد ما نفطر عشان ما ينفعش ضرب على معده ايه فاضيه. كل سنه وانتم طيبين.